السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة رندة ام معاد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم نخدم معكم التطبيق ديال هاد الريس خفيف، كنخدموه في القب وفي الكمام، كيجي انيق وراقي، كيبقى من الرنده التقليدية القديمة اللي كنخدموا بها ديما. دوزو ان شاء الله على بركة الله. اول حاجة غادي نخدم معكم الكم. déjà انا كنت خدامه، غنحتاج البرا ديالي ديال الرنده، الحرير مبروم على 3 شعرات. غنبدا الخدمة ديالي، نشد الثوب، غنضرب في الجنب، وغادي ندير دابا ضريس ديال واحد جوج لويات، ونلوح الخيط الفوق باش ندير الشوكة ديالي ديال واحد. من بعد غنلوح الخيط الفوق ونضرب ضربه جديدة ما بين ضريبة وضريبه، ندخل البرا باش ندير جوج اللويات باش ندير الدريس الثاني ديالي. انا قربت الصورة باش يبان لكم مزيان. شتي ملي كيكون قريب راه كيبان لكم بحال معجن، ولكن راه حيت مزوميه كبيرة بزاف. من بعد كنجي للراس وكنلوي جوج اللويات حتى هو صافي باش نوصل للراس. نلوح الخيط ديالي الفوق، ندير السنينه ديالي الفوقانيه. انا هذه ما زيرتهاش بزاف، نتوما زيروا غير حيت مع التصوير صافي. وانا ساليت الطريس ديالي، غندير نسالي الاولى وغنبدا وحده جديدة ما بين ضريبة وضريبه. ندخل البرا جوج اللويات، كندير نفس العملية اللي درت المرة الاولى، كندير سنينه بحال كندير دريس ديال واحد، ومن بعد غادي ندير دابا طرس ديال جوج. كتجي انيقه في الكمام والقب، كيعجبني انا خاصة هاد الدرس ديال واحد ولا جوج، كيجيو متيولين وكيواتيو الخدمة ديالنا، خاصة الا كانت شي خدمة خفيفة. كيف ما شفتوا هذا هو الفيديو ديال اليوم، خفيف ظريف، طولت عليكم. نخليكم بركوا عواشركم، والسلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.